ايش اسمك؟ ندى. قديش عمرك؟ 13. من وين؟ من غزة. من غزة. وين احنا ساكنين هلقيت ندى؟ ورجي. احنا هنا، هاي بيتنا وهذا المكان اللي بنجلي فيه وبنعمل كل اشي فيه، وهي هان بننشر وبنعمل، وهي حمامنا، وهي خيمتنا، احنا هان بننام، وهي اكلنا يلي بنصف عليه كل يوم دور الساعة 11 معاده، وهي هان احنا بننام. بصحى أول شي بنصحى من النوم، بغسل وجهي، بروح ماما بتقول روح عبي مية، بروح بعبي مية وباجي ساعة ساعتين عادي، نص ساعة زي هيك. طبعا يعني مش راح اسيبهم يعني يضلهم بدون مية، فبروح بعبيهم وبرجع من محطة الياسين. بعدين ماما بتحكي لي روحي اشتري مثلا فطور، بروح بشتري وباجي وبنعمل وبنقعد. أنا تامن، كنت عادي بروح على المدرسة، بطلع وين ما بدي، يعني بروح مع ماما بساعدها عادي، يعني بعمل كل إشي. سلمان أخويا استشهد، صاحباتي نور وليان ورتال، كنا نعمل كل إشي، نطلع ونيجي ونروح عادي، نرجع قريب على البيت.